شوفوا جماعة، اختراع جديد للصيادة، عن جد عجبني ورايح رايح الجميع. المشكولة هاي اللي بكيت توصل دايما من هون مفتوحة تفوت الخيط بيها، اليوم صارت توصل مع شنكل من هون. طبعا ربطت لها خيط، انا خيط اللي بوصل للخيط الرئيسي، طبعا كنت حاط عليه كيرز عشان اجربه. تشوف شكلها. طبعا في افشروت انكم بتعملوا هيك، قصوها، الكاش موجودة مثلا، تربطوا الخيط الرئيسي على ايش؟ على سفيفل. يعني الخيط الرئيسي 3 كراسين من فوق على سفيفل، وهاي من تحت. شوف شوف كيف بتطلع معك. دقيقة مش عارف افتحها. شوف طبعا بتسدها، تربط الخيط من فوق. والله اختراع مليح على البولوس لصيد الرمل، ايش حلو. قديش الكيلو منه؟ طلع على بعض. قديش الكيلو منه؟ نار نار. شباب موجود عند انس هون، وبعد في محلات ثانية. اما اختراع عجبني، حبيت اشارككم فيه. تحياتي.